عندنا جيوب وتجاويف صغيرة جوه العظم. في الحالات الطبيعية الجيوب دي بتكون فاضية، فيها تقريبا غشاء مخاطي لونه وردي بسيط. لما الجيوب دي بتلتهب وبيكون فيها مخاط لزج بتدخلنا في حالة صعبة جدا، صداع ممكن يصحينا من النوم، وده اللي بنقول عليه صداع الجيوب الأنفية. النهاردة في الفيديو ده هنفهم أكتر عن الجيوب الأنفية والروشتة الكاملة للعلاج. تحبوا نبدأ؟ يلا بينا نبدأ. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من جوه الصيدلية. الجيوب اللي اتكلمنا عليها دي لحد دلوقتي العلماء مش لاقيين لها حل، أو مش عارفين أصلا إيه فايدتها. ناس بتقول إنها ممكن تكون بتقوي صوت الإنسان، لكن ده مش ثابت. احنا ملناش دعوة بالقصة دي، اللي يهمنا إنها لما بتلتهب احنا بنعيش أيام سودة. والناس اللي بتعاني من الساينس أو الجيوب الأنفية عارفة أنا بتكلم عن إيه. التجويف أو الجيوب دي موجودة في الجبهة والخدود، أكبرهم اللي موجود في عظم الخدين، وأكتر اتنين بيلتهبوا هم اللي موجودين فوق العينين. وفي جيوب صغيرة موجودة بالظبط هنا، يمكن الصورة دي بتوضح لكم أماكن تواجد الجيوب. طيب هي إيه أعراض الجيوب الأنفية اللي احنا كصيادلة بندور عليها عشان نتأكد فعلا إن ده صداع جيوب أنفية أو ده التهاب جيوب أنفية مش حساسية؟ أول حاجة هتلاقي العطس المستمر في أوقات مختلفة مع انسداد الأنف وصعوبة في التنفس، وفي الأغلب بيبقى عندهم حكة في آخر الحلق مش مبررة. تلاقي نزول مخاط لزج بيبقى لونه يا إما أصفر وأحيانا لونه أخضر. صداع الجيوب الأنفية بيجي في الأغلب في الصبح، ممكن يصحيك من النوم ما تبقاش قادر تنام من كتر الصداع. لما تضغط على الأماكن دي أو تضغط على أماكن تواجد الجيوب ما تقدرش تستحمل الألم، وده بيميز أكتر إن الصداع ده ناتج عن الجيوب الأنفية. أوقات كتير جدا بيكون عندك ألم في الفك العلوي وألم في الأسنان ما بتبقاش عارف هو إيه سببه، بس بيبقى سببه الضغط اللي عاملاه الجيوب الأنفية. الناس اللي عندها جيوب أنفية رائحة الفم عندهم بتتغير وبتكون لأغلب الناس مش مقبولة. دي هي أعراض الجيوب الأنفية اللي احنا بندور عليها. ايه سبب الالتهاب ده؟ ليه الجيوب الأنفية بتلتهب؟ غالبا سبب الالتهاب ده بيكون برد أو انفلونزا حصلت قبل كده، عدوى حصلت وما اتعالجتش كويس. البكتيريا دخلت جوه الجيوب الأنفية، والمخاط الوردي اللي احنا اتكلمنا عليه الجميل ده بدأ يتحول لمخاط لزج وتقيل، قفل قنوات الجيوب الأنفية. وده بدوره بيعمل ايه؟ بيعمل ضغط على عظمة الخدود وعظمة الجبهة. الضغط ده هو اللي بيعمل لك الصداع. طيب والضغط ده والميوكس ده او المخاط ده هو اللي انت بيضايقك اغلب الوقت. ايه هو العلاج؟ هقول لكم دلوقتي على الروشتة الكاملة زي ما احنا متعودين. اول حاجة عشان نفك المخاط ده وعشان نفتح القنوات بتاعت الجيوب الأنفية ونفك المخاط من بعضه، هنجيب بيكربونات الصوديوم، هنجيب معلقة كبيرة ونحطها على كوباية مية ونجيبها ونستنشق بيها 3 مرات 4 مرات في اليوم. لما تيجي تستنشق بشكل جامد بحيث انها توصل للجيوب وتبدأ تفتح القنوات دي. زي ما قلنا البيكربونات بيدوب كل المخاط اللي موجود وبيساعد ان هو يفتح القنوات دي، ولما بتفتح القنوات دي يساعد ان الدواء يشتغل ويبدا المخاط اللي سادد القنوات دي واللي موجود جوه وعامل تقل على العظام دي يبدا ينزل. ده بالنسبه ان احنا نفتح القنوات. لو انا المخاط اللي موجود جوه ده عايز افكه من بعضه، يبقى انا هستخدم حبوب البايسولفون. حبوب البايسولفون هجيبها من الصيدليه، هاخد حبايه كل 12 ساعه، وده اسمه ميوكليتيك، بيفك الميوكس من بعضه، بيدوب الميوكس. لاني عندي صداع قوي جدا فهحتاج مسكن قوي جدا. من افضل الحاجات لما تاخد حاجتين مع بعض، تاخد باراسيتامول مع ايبوبروفين مع بعض، باراسيتامول مع بروفين، وده موجود في حاجه اسمها الماكسيجيسيك. او تاخد بروفين 600 الفوار، وده بيروح بسرعه وبيبدا يسكن لك الالم بشكل هايل جدا. لازم نستخدم بخاخ كورتيزون زي ايه؟ زي الفلوكسينيز، وده من افضل الانواع. البخاخ ده هنمشي عليه لمده 2 شهر، وهو البخاخ الواحد هيكفيك لمده 2 شهر. بخ كل يوم، بخ في كل فتحه مرتين في اليوم. زي ما احنا عارفين الكورتيزون دوره ان هو مضاد للالتهاب، فبيقلل لك الورم لو في تورم ولو في احمرار. عشان العطس الكتير اللي عندنا فاحنا محتاجين ناخد حاجه مضاده للحساسيه.
وانا عن نفسي بحب حاجه تبقى فيها مضاده للحساسيه، فتبقى فيها مثلا حاجه زي اللوريتيدين مع حاجه فيها سودوفيدرين. السودوفيدرين ده يعني مضاد للاحتقان، فبيفتح الامور معاك وبيخليك تعرف تتنفس بشكل كويس جدا. وفي حاجه ملهاش دعوه بالصيدله، يعني انت ممكن تجيبها من عند البقال او ممكن تجيبها من عند العطار، وهو لبان الذكر او البوزويلا. لبان الذكر ده ممكن تجيب شويه تحطهم في ميه بتغلي، وتبدا تجيب فوطه وتبدا تستنشق اللبان الذكر ده. لما بتستنشق لبان الذكر ده لفتره بيفتح كل المجرى التنفسي، وبيساعدك انك تخلص من كل الحاجات اللي ملزقه وكل المخاط اللي لازق عندك فوق. كل اللي فات ده بنستخدمه في حاله العلاج او في حاله الاكيوت ساينوسايتس. الحمد لله اتعالجت وخفيت. تبقى حضرتك محتاج تستخدم حاجه عشان ما تشوفش الدور ده تاني، حاجه للوقايه. طيب ايه هي؟ عندنا حاجه موجوده، يمكن موجوده في الخليج دلوقتي، معرفش اذا كانت موجوده في مصر والمغرب ولا لا، بس اسمها جيلومورتول او جيلومورتول. هي من المانيا. مش عايز اقول لكم ان الحاجه دي زي السحر، لان هي حاجه امنه ما فيهاش اي دواء، وهي عباره عن زيوت عطريه كتير، زيت الليمون وزيت الايكاليبتوس، موجوده في كبسوله. الكبسوله دي لما بتاخدها بتبدا تشتغل انها تعمل حاجات كتير جدا، من ضمنها انها بتفتح المجرى التنفسي، بتبدا تتنفس بشكل كويس جدا، انها بتذوب المخاط، وكمان بتطرده لبره، وليها تاثير مضاد للبكتيريا ومضاد للفيروسات. فكانك بتاخد 5-6 ادويه مع بعض. فلما بتاخدها 3 مرات في اليوم، كبسوله 3 مرات في اليوم، يفضل انك تاخدها على معده فاضيه قبل الاكل بساعه عشان تديك نتيجه هايله. لما بتمشي عليها مش بتحتاج تستخدم كل العلاج اللي احنا اتكلمنا عليه فوق ده، واللي ممكن يكلفك فلوس كتير جدا. اخر حاجه معانا النهارده هو بخاخ الانف. طبعا احنا اتكلمنا فوق عن الفليكسينيز، واتكلمنا ان هو كورتيزون، وان هو عشان يعالج الالتهاب وبيقلل الاحمرار والورم. لكن كلنا عارفين ان الكورتيزون بيعمل جفاف في الاغشيه المخاطيه، ولما بيبقى عندك جفاف هنا بتحس بحكه واكلان وبيضايق ناس كتير. عشان كده في مرحله الوقايه انا بفضل ان احنا نروح لحاجه تانية ما تكونش كورتيزون، حاجه يبقى فيها سلاين او يبقى فيها ميه بحر. لكن ميه البحر لوحدها بترطب وبتغسل، لكن ما بتبقاش كفايه انها تحافظ على الرطوبه لفتره كافيه. عشان كده في حاجات كتير موجوده في السوق دلوقتي بتعمل الموضوع ده. من اشهرهم هو البيتادين سوذنج ريليف، وده لانه فيه سلاين ومعاه حاجه اسمها الاكتوين. ويمكن الاكتوين ده انا كنت عملت عنه فيديو كامل اللي هو البيتادين بقى للحساسيه، كنا اتكلمت فيه عن دور الاكتوين وبيجي منين. لكن ببساطه الاكتوين ده دلوقتي بجانب ان هو بيرطب، لان هو زي مولكيول كده او حاجه كده بتبدا تجمع جزيئات الميه وبتبدا تخليها محافظه لوقت طويل جدا على الرطوبه في الاغشيه المخاطيه. مش بس كده، لا، وبتمنع لما بتكون محافظه على الرطوبه لفتره طويله بتمنع العدوى، وبتمنع كمان ان يجيلك جفاف نتيجه الاي سي او نتيجه الحر اللي بقينا احنا كلنا عايشينه دلوقتي، واحيانا بتوصل درجه الحراره ل 54. ربنا يعيننا. فاحنا مش بس محتاجين ان احنا نستخدم حاجه مرطبه، لا، محتاجين ان احنا نستخدم حاجه تحافظ على الرطوبه دي لفتره طويله جدا جدا جدا. هنعرض دلوقتي على الشاشه الروشته بالكامل، سواء روشته العلاج وروشته الوقايه، ويا رب ما تشوفوا شر ابدا، ويا رب اللي عنده صداع يخف. ولو استخدمتوا الحاجات دي اكيد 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 هتلاقوا نتيجه هايله جدا، واكيد هتدعوا لي. شكرا جزيلا على المشاهده، واتمنى الفيديو يكون عجبكم. دمتم في صحة، ودمتم في عافية، دمتم في رعاية الله وأمنه. أشوفكم الحلقة الجاية من جوه السرير.